Can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. You're dangerous, I'm falling. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Bon. Ok, ça va? Saint-Valentin ولا عيد الحب هو فرصة باش العباد تعبر على احاسيسها ومشاعرها، اما كل واحد عنده طريقته في التعبير، كلمة بوردة ولا حتى ب cadeau صغير، وتخرجوا تعملوا قهوة ولا دورة على الشط وعشاء وشموع وفازات و la vie en rose. الحسيس هذا تو عشته، ما عديت حتى Saint-Valentin en couple، الحمد لله. هذاك علاش قررت الفيديو هذا مانيش باش نحكي فيه à partir من l'expérience personnelle نتاعي، باش نحكي فيه à partir من اللي صار وقاعد يصير مع صحابي واللي نشوف فيه في تونس en général. ظهري اصعب حاجة في تونس هي déclaration d'amour، ما نعرفش علاش تصعبوا فيه وهي سهلة. تو par exemple عجبتك طفله ولا طفل، امشي احكي معاه كيما في الافلام بالضبط. Walked in this party and these girls looking at me. Skinny jeans on and you know my head nappy. Hey. Hey. No. Hey. Okay. Da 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 dum. Da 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 da. سامحوني نسيت اللي انا في تونس. Walked in this party and these girls looking at me. Skinny jeans on. ريتك ما نعرف وين. وتوا نتعداو لمرحلة التعارف، المرحلة هذه وقت اللي ال couple التونسي يخرجوا يتعارفوا ويوريوك الوجه الباهي والمزيان والعاقل. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true. اما الحاجة الباهية الوجه هذا ما يطولش، خاطر même pas يتعرفوا على بعضهم. Bon ما نحبش نحكي على البنات خاطرهم الكل presque يشبهوا لبعضهم. Hello motherfucker. اما باش نحكي على انواع الولاد. Only you can do make all this world seem right. Only you. Saint شنيا؟ Saint Valentin. Cadeau. قلت cadeau. والله ما عليها منك والله يخليك. اصلا عندك برشا تستنى، سامحني والله ملي خرجت من الخدمة وانا نخمم فيك، خديت تاكسي ما تعرفش تقضي ب 34000 حاجة باش وصلت. Cadeau نحكي بالرسمي لا تفدلك، بيناتنا كادوات احنا معناتها تحب لك كيما les couples الكل cadeau فازات ونهزك تاكل بامبالوني في سيدي بوسعيد، بيناتناش الامور هذيا نتاع كادوات وخطبه، قداش مرة قسمنا دينار انا وياك، وباغسه فيها حكمه راه قريتها في كتاب الفاز هذايا، تعرفني انا نطلع برشا ونعرفهم الامور هذيا، ال cadeau راهو عمره ما يطول العشرة بين les couples، انا cadeau 1000 من يتمنيوني انا. ريتي انت نحبك نحبك لا انت نحبك. جبت لي cadeau. حصلتك. اسمعني نحكي لك حكاية. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga. باش بيك تغزل لي يدي هذه هي جاية فيها تبي شعرك هكا cadeau يلا. ما نجمش نحكيو على Saint-Valentin من غير ما نحكيو على الكادوات. بارفان، شوكولاته، برشا شوكولاته، دبدوب، كتاب ولا زوز ولا برشا كتب، lunettes، ticket resto، مكياج، حنش، بلوي، حكه فارغة. ومهما جبت ومهما شريت باش تكون ال réaction نتاعها. عزيزتي طلع شنو جبت لك cadeau. فكرتني، وريني شنو جايب لك. بربي شنو تحبوا يجيب لي؟ ما شوكولا كان عطاني حقهم خير. مساكن جميع ال couple. اي صاحبي مانيش باش نقول لك كيما الناس الكل قصها قبل بنهار ومن بعد ارجع لها. bon فما حل وحيد انك تعمل كوردة. في اخر الفيديو نحب نقول لكم اللي مش باللازم تكون عندك صاحبتك باش تحب، تنجم تحب امك، تحب بوك، تحب اخواتك، تحب بلادك، تحبني انا. كان كنت en couple ما لقيتش cadeau لصاحبتك ولا لصاحبك، تنجم تبارتاجي الفيديو هذا في ال mur نتاعو، تكتب اسمه في commentaire. كانك célibataire كيفي وكيف جوهر وكيما دريس ورا كاميرا، تنجم تعمل j'aime وتصبر روحك. والله ما يسوى اعيش الدنيا دونك. وما تنساش باش تعمل abonner chaîne YouTube. OK. Come da porca picchita va bene.